السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا يا guys، كيفكم؟ شو اخباركم؟ انا اسف كثير، بعتذر صار زمان ما عم بنزل فيديوهات، ولكن كنت كثير مشغول. فالمهم اليوم جايب لكم ترند تيك توك رح يفجر ام العالم، لهيك خلينا نبلش. مرحبا يا guys، كيفكم؟ إذا ما كنت مشترك اشترك وتسجل زر ام هال like، خليني اسمع صوت الطجة. السلام عليكم يا نفرات. طبعا يا جماعة الخير هذا ترند انثوي، يعني بحت انثوي، ولكن انا هذا جبت الترند يعني مو بس مشان نتسمع ايش الغنية وهيك، لا بدي كمان هيك انقي لكم عروس. ها؟ لا عن جد بمزح، بس هذا الترند كتير ضرب. ليش؟ لانه الغنية من 3 سنين نازلة، يعني بدك تقولوا من ايام الكورونا، من 2020. اخ، مين بتذكر 2020 يا جماعة الخير؟ والله العظيم كانت احلى ايام. بركب البيت، ارجيلة، ببجي، ونزل معلم. المهم يا جماعة الخير، هي الغنية نزلت من 3 سنين، ومن 3 سنين ضربت، ولكن ما ضربت مثل ما ضربت هي المرة. فصاحبة الغنية رجعت نزلتها على اليوتيوب مرة تانية، بس أنا ما رح أتسمع الغنية كلها، لا رح نتسمع بس على فيديوهات التيك توك. لهيك خلينا نبلش. فيسبوك نفسك اصلا بس بصح بس بصح بس صح اما الصح بس بصح لا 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 يا زرافة يا. طبعا يا جماعة الخير مثل ما سمعتوا الغنية، فظبطي نفسك، مش عارفة انك اصلا وحدة عم بتغيظ التاني، انه وحدة عم تحكي على التانية، فهديك عم تغيظها انه بصبصة فصفصة ولا لا وهالشغلات. عرفت شلون؟ فظبطي نفسك انك اصلا بس بص بس بصح اما الصح بس بصح ولا لا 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 يا زرافة يا. يا جماعة الخير ايش عم بصير ببنين؟ بنين ليش عم تضل تتغير؟ انا بدي اعرف ليش بنين بتضل بتتغير هالتغير، يعني كل ما بتركها يومين ثلاثة بجي بشوفها عاملة شي فوتشة او عاملة يعني بتعمل شي بقى، ايش هو ما عم بعرف. ابوس ايدكم حدا هيك بس يكتب لي بالتعليق ايش اللي بتعمله بنين. فظبطي نفسك انك اصلا بس بس بصح حس صح بس بصح الله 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 يا زرافة يا نم. مثل ما بتعرفوا يا جماعة الخير، أنا شخص وحيد عايش في بيتي لحالي، يعني والله حلوة. لا والله عن جد، بس ما شاء الله أنا كثير بحب هذا الشعر، هذاك الشعر اللي هيك بيجي مجعد، إيش بتسموه، curly مرلي، كثير بحبه. ف اتركوني بحالي. فظبطي نفسك اصلا بس بصح صح حساس صح ام بصح الله الله ولا لا رفا يا ناموسة يا لذاذة الله يا قطة يا بطاطا يا بطاطا يا بطاطا يا لذاذة. أحا أحا، هذا إيش دخله على النسوان؟ والله حرام هالشوارب اللي فوتشاك، بس والله رموشة حلوة، بس يا حيف عليك. بس انت ما لازم تكون انت ما لازم تكون بالعدد اللي نحن معددين فيه، يعني خربت ام الترند. ايش دخلك؟ يلعن. بحاول امسك حالي بانه ما احكي كلام برا الطريق، باني اضل محترم، باني ما اتمسخر، بس شلون بيطلعوا لي ما بعرف. فظبطي نفسك انك اصلا بس بصح بس بصح اما الصح بس بصح الله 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 يا زرافة يا نمازة الله الله ولا لا يا بطاطا يا بطاطا. روحي تعلمي الغنية، هي هالكم بصباصة وفصفص تعلميهم بعدين تعي غنية. وقال شيلي الرموش، شيلي الرموش، يعني قالت لك شيلي الرموش، انت ما دخلك، وخلصت القصة. ما كان لا نزلتي فيديو على تيك توك ولا شفناكي يعني، ولا هيك تهبلتي، لانه عم تتهبلي. هذا اسمه هبل، هذا ما اسمه انه عم بعمل ترند. فهموا بقى، هذا ترند، هذا هبل، هذا الشخص وقت يعدي لازم ما يعدي على هبل بعد يعدي، لا ينط نط. فهموا. أها، ما فهمت. فيسبوك نفسك، ما انا عارفة انك بصح بس بصح صح اما الصح بس بصح. الله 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 يا زرافة يا ناموس، الله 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 يا قطة يا تاتا يا بطاطا يا بطاطا. يا جماعة الخير، والله العظيم هاي البنت أكتر بنت بتضحكني على التيك توك. يعني عن جد وقت اللي بدخل على التيك توك وبتفرج، هي أكتر بنت بتضحكني على الفيديوهات اللي بتعملها وهي لابسة العباية ومنظر عن جد كتير حلو. ما في ترند بتعمله إلا ما بطلع معها حلو. وهي تبارك الله الرحمن ما شاء الله كان حلوة، لبست لي هالفسفوري، عيوني صار هيك، حسيت غبشت لاني انا اللون هذا بالذات عيوني ما بعرف بصير فيهم. فحلوة، الله يخليكي يا رب، الله يحميكي. شلونك؟ هذا ترند تكريش على الكل. ايش بدكم احكوا احكوا عليه، انا خيو هيك. فيسبوك نفسك، ما انا بس بصح حساسة اما الصح. الله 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 يا زرافة يا ناموس. لك روحي والله ولا حدا سائل عنك، انت ما لك، ما في بنت بتغار منك، انا متاكد مليون تريليون بالمية مستحيل حدا يغار منك انت بالذات. يعني شفتي هذاك الشاب اللي عم يعمل هيك قصباصه بصباصه وهالشغلات، يمكن يغاروا منه اكثر منك انت بالذات على كمية الزناخه اللي بتعمليها. ما هو احسن امسك حالي يا جماعة الخير، بدي احكي. هالبنت يعني بشتهي هيك شي مرة تنزل شي حلو، شي كويس. حوج انتوا بتعرفوا الباقي. أصل طالما يعني طالما انت قول السؤال تاني. فيسبوك نفسك اصلا بس بصح بس بصح حس مصح بس بصح. الله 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 يا زرافة يا ناموس. ايش في؟ ايش في؟ ايش في؟ ايش في؟ بس اعرف ايش يا جماعة الخير. هذا مين؟ هذا ايش دخله على الترند؟ ترند طول ما له. وشغلة تانية بربكم قولوا لي بس انه الرموش اللي عم تنحط فلتر، يعني فلتر ولا انه هو هيك فعلا؟ لاني اذا هو هيك اكلنا هوا، بس اذا فلتر اكلنا هوايين، يعني مو هوا واحد. ففي شيء غلط. لا بس بس يا قلبي معدتي. اصبر طيب. وين ابوي؟ اصبر. يا رب دخيلك، وصلنا ل 2024 عم نشوف، يعني صرنا بنص ال 2024. تمام يا جماعة الخير، عم نشوف شغلات الله يستر بالنص الثاني ايش بده يصير. انا حاسس خلص بدهم ينزلوا عنا الفضائيين ويصير بيناتنا تواصل وخلص تتقوم الدنيا هداك الوقت. انا متاكد، ما بعرف ليش متاكد، لانه عم نشوف هدول الخلق، هدول العالم اللي غريبين الاطوار مثل ما بقولوا. فيسبوك نفسك ما انا اصلا بس بصح بس بصح حساسة اما صح بس الله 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 يا زرافة يا لذاذة الله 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 يا قطة. ما حدا يحكي معي كلمة. الشرع حل الأربعة. الشرع حل الأربعة. خلص بتعرفوا انتو الواي. من بعدكم ما حدا يعمل ترند. فخومة يا اخوان فخومة. بس هديك في هاي البنت اللي بتلبس عريض وبيجامات، هي بظن ربيت بالشارع مع، يعني مو ربيت بالشارع انه شوارعية، انه ربيت بالشارع مع اولاد هيك، انه بتلعب بالشارع مع اولاد وهيك. فانه هذا قصدي، انه بتحسها غلط. بس مع ذلك الشرع حلل 4. والسلام عليكم. فاثبتي نفسك انك اصلا بسبصة مصة بسبصة الله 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 يا زرافة يا نمو. يعني تفضلوا، هي أليف وهي خلفتها، هي أليف وهي خلفتها. الله يجيرنا يا رب، انت من عندك يا سامع الدعاء ما تطلع مثلي، ان شاء الله ما تطلع مثلك، لانه ها رجعتي لقصصك القديمة. يعني قلنا رجعت على اليوتيوب وعلى التيك توك، وان شاء الله تابت لربها وبدها تعمل شيء كويس ومحتوى كويس، رجعنا ننحرف للشمال، والله يجرنا من الشمال. طبعا اصدقائي هون بنكون خلصنا الفيديو. اذا عجبك الفيديو لا تنسى تضغط like وزر الاشتراك وتعليق حلو منك و share لرفقاتك. واذا ما كنت متابعني على انستغرام وتيك توك تابعني على انستغرام والتيك توك، بنزل ستوريات حلوة ومضحكه وبندردش مع بعض، وببعث لي فيديوهات، نبعث ريلزات لبعض للصبح وهيك. وبس لهون خلص الفيديو، سلام.